بيمر بيه. ناس كتير قوي بتسال، بتقعد تقول انا المرتب اللي انا باخده دايما على طول مش مقضيني. اعمل ايه عشان المرتب ده يكفيني ويكفي احتياجاتي على طول؟ فعلا، والمشكله دي مش بتقابل طبقه معينه، لا دي بقت بتقابل كل الطبقات، حتى الطبقات الغنيه برضو، رغم ان هم مرتباتهم كبيره جدا لكن برضو مش مكفياهم لان هم تكلفتهم عاليه. صحيح. هي بتبقى نسبه وتناسب، كل واحد في طبقته المرتب بتاعه او مش مكفيه بسبب مصاريفه هو. تمام. في ناس بتدور على الحلول ان انا اقلل تكاليفي. طب هل ان انا اقلل تكاليفي، ولا ان انا ازود الاستثمارات بتاعتي؟ يعني ان انا احاول ان انا ابدا ان انا اشوف شغل زياده، ابدا ان انا استثمر زياده، ابدا ان انا اشوف حلول، ابدا ان انا اطور من نفسي واشوف كذا حاجه اعملها، ولا ان انا اخفض التكاليف دي؟ انت عندك حل وقتي، اه. تمام، وحل طويل المدى. امم. تمام، فاحنا دلوقتي مثلا يا دكتوره غدير، لو احنا قلنا دلوقتي ان احنا هنقلل التكاليف، ما انا في حاجات هينفع ان انا اقلل فيها وفي حاجات مثلا مش هينفع اقللها. زي مثلا لو في حد لا قدر الله عنده مصاريف علاج شهريه، مثلا عنده مرض مزمن، فهنا هو مش هيقدر يقلله، هو لازم صحيح. يجيبه. تمام، فانا دلوقتي هشوف الحاجات اللي انا اقدر اقلل فيها ايه، او هحط اولويات بمعنى اصح. صحيح. تمام، وبعد كده هبدأ بقى ان انا برضو اقسم، لازم اقسم الراتب بتاعي. اقسم الراتب بتاعي ازاي؟ جزء استثمار وجزء لازم يبقى في ادخار. لازم. تمام كده. وفي جزء بقى عايزين نتكلم عنه، ان احنا مم. قد ايه ان احنا اما الواحد بياخد المرتب بتاعه لازم يبقى فيه نسبة يطلعها جزء لله، ده سهم ربنا. يعني بمعنى ان انا النهارده راتبي مثلا 10، يبقى انا مثلا عامل ان انا كل ما اقبض ان في جنيه او في دينار او في واحد، ده هطلعه